السلام عليكم الإخوة الأخوات، كنتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين وبصحة جيدة. متتبعين ديالي العزاز، الله يحفظكم، شكرا لكم بزاف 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 على التتبع ديالكم ليا والتساؤلات ديالكم والميساجات اللي كيجوني والاتصالات ديال المتتبعين ديالي، يعني على التفاعلات ديالكم ديال الفيديو السابق اللي كنت درت باللي مريض. وصراحة يعني مازال مريض، ولكن الحمد لله دابا يعني فقت دابا، يعني من داك الشيء اللي فيا، يعني الحمد لله يا رب العالمين، اللهم لك الحمد. نحن دائما كنقولوا الحمد لله على اي حاجة، على اي حاجة في هذه الدنيا ضروري ما نقولوا الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا رب العالمين. والله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ أمة محمد الرسول صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. اليوم إن شاء الله جيت بكم في هذا الفيديو وادعوا معايا بالشفاء طبعا. المهم اليوم جيت بكم في هذا الفيديو صراحة، يعني اليوم ما كنتش أول ندير فيديو، تقريبا 3 أيام أو 4 أيام ما درت معكم شي فيديو. اليوم جيت نشارك معكم فيديو لانه ما عنديش شي حاجة نصورها عليكم ولا ندير live ولا شي حاجة، عفوا، لانه ما عنديش الوقت، ويعني مع المرض مع بزاف د الحوايج ما كنقدرش ندير معكم. واسمحوا لي على ديك الروينه اللي عندي لهيه، مع راني في البيت ديالي هنايا، يعني فين كنعس عندي السلعة ديال فين كندير المعارض وداك الشيء كنديرها هنايا في البيت ديالي، لانه ما عنديش فين نديرها. والحمد لله يا ربي، الله يسهل علينا ويسهل على جميع المسلمين، واللي بغى شي حاجة الله يحققها له يا رب العالمين. يعني اللي بغى يخدم الله يسهل عليه يا رب العالمين. حنا مازال كنقلبوا على الخدمة، الله يسر علينا الامور يا ربي. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. المهم كنشكر جميع المتتبعين ديالي، يعني من المغرب، يعني من طنجة حتى القويره، والمتتبعين ديالي اللي كاينين على برا، يعني في الديار الاوروبية او لا من غير الديار الاوروبية. يعني كنحييكم جميع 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 المتتبعين ديالي اللي كيصونيو عليا، اللي كيسولوا فيا، اللي كيساندوني، اللي راهم يعني راهم عزيز عندهم، وحتى هما يعني راكم عزازين عليا، وربي شاهد على ما اقول. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف. واليوم بغيت نشارك معكم واحد الحاجة اللي هي صراحة ما كنتش اول عليها باش نشاركها معكم، ولكن قلت غادي نستغل معكم الفيديو، ضروري ما نوري المتتبعين ديالي. اليوم واحد جوج المتتبعات خواتات صبدوا لي واحد ال cadeau. المهم غادي نكتشفوا شنو هنايا في هاد، يعني في هاد الميكا هادي، باش تعرفوا. يعني هاد ال cadeau راه جا من اوروبا، قال لك غير شي حاجة يعني بسيطة وصافي، حنا غادي نشوفوا. المهم قالت لك غير زعما قبل علينا وصافي. انا شنو غنقول لكم، كما فرحتوني الله يفرحكم، يعني الله يفرحكم دنيا واخره. كما فكرتوا فيا، يعني فكرتوا فيا وفكرتوا يعني في العائلة ديالي. شكرا لكم بزاف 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 المتتبعين ديالي العزاز، شكرا على الهدايا ديالكم، شكرا على المساندة ديالكم ليا. صراحة يعني كان فوقاش كنشوف هذا الشيء والمتتبعين كيصونيو عليا كنقول زعما حتى انا حتى لهاد الدرجة عزيز عليهم، زعما في شكل يعني يعني مازال كنعطي القوة ديالي فوقاش كنلقى بحال هاد، يعني بحال هاد المتتبعين ديال، يعني بحال هاد المتتبعين يعني كيتهلاو فيك، كيسولو فيك، امين واش محتاج شي حاجة، حنايا هنايا. كنقول لكم شكرا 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 بزاف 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 من اعماق قلبي، شكرا لكم بزاف. المهم حنايا غادي نكتشفوا شنو عندنا هنايا. المهم اول حاجة غادي نبداو بها، غنبداو ان شاء الله بهاد ال pack هذا. ال pack كما شفت راه حليته صراحة قبل ما يعني قبل ما هذا حليته قبل ما نشارك معكم. لقيت هذه صرداتو ليا. المهم هذه صرداتو لي واحد المتتبعه، اختها صردات لي هذا ال pack هذا. هذا ال pack هذا فيه المهم ال chargeur، ها هو ال chargeur، وفيه les aiguillettes ديال البلوتوث هما هادو، وفيه الساعة ديال électronique، الساعة الذكية، وفي هاد السماطي هادو، يعني كل سمطة كتبدلها بوحدها، اي couleur بغيتو. فيه ثلاثة السماطي، وطبعا هذا ال chargeur ديال هادي كنمشي هنايا هيدا. المهم هذا هو يعني هذه هي الهديه، وهذه الهدية هذه جاتني من المانيا، يعني من هذه الاخت هذه، يعني الاخت ديالها صردت لي هذا من المانيا. كنشكرها جزيل الشكر، كنقولها شكرا لك، الله يسر لك الامور ديالك، الله يعاونك في الحياة ديالك، والله يخلي لك بنياتك يا رب العالمين ومول الدار يا ربي. المهم هذا هو ال pack الاول. غادي نرجعو هنايا هذا الشيء هيدا. المهم هنا غادي نحطوه، نديرو له دابا غير هيدا، غنحطوه هنايا على جنب وغادي نكتشفوا معايا. المهم اول حاجة غادي نبداو بها هاد الهدية هادي اللي هنايا جات لي من هولندا، من واحد ما عرفتش. المهم غادي نقول هذيك البلاصة منين جاتني، فين كتسكن. هادي كتسكن في لياج، ما نعرفت، المهم كيقولوا لياج ولا ما نعرف، المهم بحال داكشي. المهم هاد السبرديله هادي صرداتها الوالدة ديالي، ها هي كما كتشوفوا. كنقول لك شكرا اختي، بارك الله فيك، الله يرحم الوالدين، الله يجازيك بخير كما فكرتي فيا وفكرتي في الوالدة ديالي، الله يفكرك يا رب العالمين بالخير، ويا ربي اي حاجة كتمناها في الحياة ديالك يا ربي تحقق لك يا ربي العالمين. انا كنطلب معاك ربي اللي عندك في دماغك واللي عندك في قلبك ربي العالمين يتحقق لك. المهم نسكافيه بنديكاس، المهم ما عرفتش شنو هاد الشيء، كيبان لي بحال يمكن الشوفان ولا ما نعرف. الشوكولات. كنقول لك شكرا اختي كما فرحتيني، الله يفرحك دنيا واخره. كاجو، لا كاجو. المهم هذا مخلط، فيه كاجو، فيه اللوز، فيه البندق، فيه كل شيء. شكرا. هذه بارفان على ما اظن. شكرا بزاف. المهم انا كنشارك معكم اللي جاني. هذا على ما اظن يمكن، هذا يمكن جيل ديال الشعر. هذا التون. هذه يمكن هذيك اللي كيديروا من هنايا على ما اظن، يمكن هذه ديال العيالات، يمكن الوالدة. غادي نحطها هنايا. اركان. المهم هذه الزيت ديال اركان، على ما اظن يمكن الوالدة، انه انا ما كنديرش الزيوت. وهذه يمكن هذه ليا. كنقول لك شكرا بزاف. حتى هذه كيديروها من هنايا. عاوتاني هذه ما عرفتش المهم واش ليا ولا الوالدة ولا، المهم على ما اظن يمكن ليا. مساخي. هذا مساخي، ها هو كيديروه للظهر. شنو هذه؟ هذه حلوة ديال فيها سنيكرز، تويكس، المهم فيها جميع ديال المهم ما غادي نقول عليكم. هذه M&M's، تبارك الله، هذه تشبع غير اختي. M&M's. ايوا كنقول لك شكرا اختي، بارك الله فيك، الله يرحم الوالدين، الله يجازيك بخير. ها هما ها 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 برعتني برعتني، شفتوا ولا هاي هاي وبرعتني برعتني. شنو هادي؟ على ما اظن انا ما كنديرش هاد الشيء، يمكن الوالدة ديالي هادي الوالده. المهم كنقول لك شكرا شكرا بزاف بزاف. ياك هايدا كيديروا. المهم انا غير كنوري لكم. المهم بلا ما نوري هاد الشيء، بلا ما نوري هادي باينة هاد العيالات باينة. هادو les vitamines، les vitamines طبعا ليا وتقاشر تقاشر تقاشر. المهم هادو تقاشر. المهم هذا هو ال cadeau طبعا اللي جاني كامل ومكمول كما وريت لكم. ها هو، يعني شكرا بزاف بزاف، فرحتيني الله يفرحك. والناس اللي كيديروا لي هذا الشيء يعني صراحة يعني في شكل والله العظيم. الله يحيد عليك اولاد الحرام. يعني بجوج بيكم كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف، الله يحيد عليكم ولاد الحرام، والله يحيد عليكم الشك من الطريق. الله ييسر عليكم الامور ديالكم يا ربي امين. الله يفرحكم يا ربي، الله يصلح، الله يخلي لكم ان شاء الله، والله يطول لكم في العمر وربي يخليكم. شكرا كما كتفكروا فيا، زعما صراحة في شكل والله. فوقاش كنلقى بحال هاد الشيء الناس كيتفكروك و يعني اتصلوا بيا. انا واحد الفيديو درت فيه الرقم ديالي، خداو الرقم من داك الفيديو، داروا لي التليفون قالوا لي يا امين راه واحد الامانة فين خليناها لك. المهم مشيت هزها، انا ما فهمتش من امانه. المهم تمشيت لتما، زدت الامانة. المهم انا اصلا ما غاديش نقول مناين، المهم منين هزيتها، المهم ولكن عارفين هاد الناس منين هزيت هاد الامانة. كنقول لكم شكرا بزاف لكم والله يحفظكم. المهم في شكل والله العظيم. هذا ما كان، كما فرحتوني الله يفرحكم. اسمحوا لي كنعاود الهضرة لانه مع هاد يعني مع هاد les cadeaux، مع هاد الفرحة، مع هادي والله كان يعني كنولي في شكل والله العظيم، بحال المرض اللي دابا راني مريض به وهادي وبشكل والله العظيم، زعما كنفرح والله العظيم. المهم بزاف الناس كيقولوا لي امين راه بغينا الرقم ديالك، بغينا الرقم ديالك باش نسولو عليك، باش يعني نهضروا معاك وهادي. ما كيلقاوش الرقم ديالي، كيقولوا اي فيديو دير فيه الرقم ديالك باش حنايا غادي نتواصلوا معاك. المهم انا غادي نقول الرقم ديالي 07 62 85 28 37. غادي نعاودها، زائد 212 7 62 85 28 37. انا غادي نعاودها، زائد 212 7 62 85 28 37. هذا هو الرقم ديالي. يعني بزاف ديال الاسئلة كيجيوني كيقولوا لي امين ما كتحطش الرقم في يعني في ما كنعرفش في الوصف، صندوق الوصف. انا ما كنعرفش في اليوتيوب بزاف. هذا ما كان. المهم صراحة زعما واحد الحاجة اللي هي اسمحوا لي انا غادي نوريكم. ايوا كنقول لك شكرا كما فرحتيني وفقدتي حتى الوالدة يعني الوالدة ديالي فكرتيها. اي والله يفكرك ان شاء الله يا رب العالمين بكل ما هو خير لكم بجوج بكم. شكرا بكم، شكرا لكم بزاف. سمحوا لي راه كتمشيني الهضرة. المهم تابعوني، مازال غادي نقول لكم واحد الهضرة في الاخر. المهم متتبعين ديالي العزاز الله يحفظكم. سمحوا لي على التوتر ديالي، الهضرة كتمشي ليا. واليوتيوب 5 ايام هادي واش 6 ايام ولا ما درت شي فيديو، اكيد بنادم غادي ينسى الهضرة وينسى يعني ينسى بزاف د الحوايج ويعني بشكل. هذا ما كان غادي نقول لكم. شكرا على التتبع ديالكم، ما تنساوش like وما تنساوش abonner اللي غيدخل معايا جديد، وشكرا لكم. ايوزيك ني ويثمينو وشكم تتوخشي رانيش ستريفيثينو سمح ما يتقعد سيروخ روخا ستريفيث بزاف يودان تفن داك قناة امين وما كنفهموش الريفيه، راه بغينا نتبعوك ولا بغينا زعما نتفرجوا في الفيديوهات ديالك، ولكن حنا الريفية راه ما كنفهموهاش، وحنا الروافه ديالنا كيفهموا العربيه. وكنقول لكم غير اسمحوا لي الروافه ديالي، الله يحفظكم والله ينجيكم من كل عين، كل حسد، من كل شر خالق. وهذا ما كان. غادي نقول لكم السلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله مع واحد الموضوع جديد، مع واحد المحتوى جديد. شكرا لكم والى اللقاء.